عرفت القوانين الناظمة للعملية الانتخابية في الجزائر تعديلات وتحيينات مهمة كخطوة تهدف إلى تعزيز مصداقية المسار الديمقراطي وضمان نزاهة وشفافية الانتخابات. وقد مست هذه الإصلاحات القانون العضوي المتعلق بالانتخابات الذي عدل في ضوء دستور 2020 وفي إطار التعديل الدستوري رقم 26/04. ويعكف البرلمان على دراسة وإثراء مشروع قانون تحديد الدوائر الانتخابية تماشيا والتعديل الدستوري الأخير. في الحقيقة يعني يمكن القول بأن القوانين الآن التي تم المصادقة عليها أو هي في صدد المصادقة عليها تندرج كلها في إطار الإصلاحات السياسية، سواء الأمر الذي يتعلق بقانون الانتخابات أو حتى بالتعديلات التقنية للدستور أو القانون المحدد للدوائر الانتخابية وعدد المقاعد التي ينبغي شغلها، أو حتى قانون العضوي المتعلق بالأحزاب. فهذه القوانين كلها يؤطرها وصف عام أنها تندرج ضمن سلسلة الإصلاحات التي شملت قطاعات مختلفة ومن بينها اليوم القطاع السياسي. طبعا هذه القوانين كانت لها خصوصية أنها تحتاج إلى توافق أكبر وتحتاج إلى استشارات أوسع، فكانت محل استشارة من قبل الأحزاب السياسية ومن قبل بعض الفاعلين، واستفيد فيها من التجارب السابقة، لكن يعني لا نقول إنها هي الصورة الأكمل، وإنما هي يعني خطوة في الطريق الصحيح. لا زالت هناك بعض الاستدراكات على هذه القوانين كلها نحتاجها في المستقبل. ويرى المختصون في شأن الدستور أن هذه التعديلات تأتي كمرحلة استباقية قبيل تنظيم الجزائر لاستحقاقات انتخابية تشريعية ومحلية بغرض التحضير الأمثل الضامن للعدالة والشفافية. الجزائر مقبلة على استحقاقات انتخابية مهمة جدا تتعلق بالانتخابات التشريعية وبالانتخابات المحلية، ولذلك نجدها أعدت العدة الدستورية والقانونية والتنظيمية والمؤسساتية اللازمة لإنجاح هذه الاستحقاقات. نعم، بادرت إلى تعديل تقني للدستور، بادرت إلى تعديل تقني آخر للأمر 21/01 المتعلق بنظام الانتخابات، بادرت إلى سن قانون جديد للأحزاب السياسية، وبادرت كذلك إلى تعديل القانون القانون 84/09 المتعلق بالتقسيم الإقليمي للبلاد، وبادرت أيضا إلى تعديل الأمر 21/02 المتعلق بتقسيم الدوائر الانتخابية وتوزيع المقاعد على البرلمان، حتى تنسجم هذه الإجراءات وهذه التدابير وهذه الخطوات التي اتخذتها الجزائر مع الآلية التي ذكرناها، مع طموحات الشعب الجزائري لكي تكون الانتخابات المقبلة شفافة نزيهة وذات مصداقية وتخدم الشعب وتجسد الإرادة الشعبية كما نص عليه الدستور في موده 7 8 12 وغيرها. هذه الإصلاحات في النصوص القانونية التي لها علاقة بالعملية الانتخابية جاءت بعد تقييم للمحطات الانتخابية السابقة وما تم تسجيله من طرف الأحزاب والطبقة السياسية من ثغرات. وفيما يخص تعديل قانون الانتخابات الخاص بالقوائم من خلال منح المرأة ثلث المقاعد بدلا من النصف، وإلغاء هذا الشرط في البلديات التي يقل عدد سكانها عن 20,000 نسمة، هذا من باب إضفاء أكثر مرونة على اختيار المترشحين، لأن هذه القرارات أكيد بأنها اتخذت بعد التقييم لتطبيق قانون الانتخابات في الانتخابات السابقة، واستجابة لانشغالات الأحزاب التي اشتكت من صعوبة ترشيح المرأة في الكثير من المناطق خاصة في الولايات الداخلية. وحتى الإصلاحات التي مست الهيئة العليا لمراقبة الانتخابات أو السلطة لمراقبة الانتخابات، فهذا لإعطاء أكثر شفافية وأكثر صلاحيات، خاصة من خلال تعيين مندوبي السلطة المستقلة لمراقبة الانتخابات في
مناطق لا ينتمون إليها من حيث السكن أو الإقامة، وبالتالي هذا كذلك يدخل في سياق الاستجابة لانشغالات الطبقة السياسية والأحزاب بصفة خاصة. الإصلاحات التي مست المنظومة التشريعية الضابطة للعملية الانتخابية تهدف إلى بناء نظام انتخابي أكثر شفافية وعدالة، ما من شأنه تعزيز ثقة المواطن بمؤسساته وتكريس دولة القانون وترسيخ الممارسة الديمقراطية.